سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ما شاء الله ما شاء الله، جميل يا أستاذ جميل، بارك الله في لهجتك وصوتك. نست عليك يا أستاذ، نست عليك. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ما شاء الله، أجملت وأجملت يا أستاذ، نست عليك، بارك الله فيك. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى
وآتينا موسى الكتاب وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ما شاء الله بارك الله في صوتك جميل نستعين. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاكما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم إن
أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلا وإن أسأتم فلك فإذا أعد الآخرة أوجوكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك، جميل جميل يا أستاذ. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين وبشر المؤمنين إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله، بارك الله بارك الله، جميل جميل أستاذ، لست عليك. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين
وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا